مرحبا، اليوم حنشوف مجمع جديد، مجمع ريفر سايد. ريفر سايد يعتبر من أهم المشاريع الاستثمارية في أنطاليا. مجمع على بعد تقريبا 50 متر من شط كونيالتي، على بعد 50 متر من مشروع مارينا، مشروع بواتشا في أنطاليا. مجمع ريفر سايد يعتبر مثالي للي بفكر بالاستثمار. أول شيء إنه الشقق تعتبر بمثابة فندق 5 نجوم. الشيء الثاني الموقع المميز على طرف النهر، على طرف المارينا. فعند انتهاء المشروع، عند تسليم المشروع، المنطقة كلها حتزداد أسعارها بنسبة تقريبا 60 إلى 70% حسب التوقعات في أنطاليا. أول شيء عندنا هون مدخل الشقة بنلاقي في موزع صغير. الموزع مفتوح أول شيء على غرفة النوم، على حمام. في بنلاقي بالموزع في عندنا خزانة جدارية ثابتة، بنلاقي في عندنا ديكورات جدارية كمان موجودة بالقسم اليمين، وراها بننتقل للصالة. الشقة اللي نحن هلا فيها غرفة نوم وصالة، مساحتها تقريبا حوالي 70 متر. الشقة كلها بهذا النظام حتكون نفس الفرش من الداخل، فيها نفس التلفزيون، مكيف، المطبخ، الأدوات الكهربائية للمطبخ. الميزة المهمة هون بالشقة هي فيها نظام السمارت هوم، فينا عن طريق الريموت كنترول نتحكم بكل تفاصيل الشقة، التكييف، الإنارة، الستارة الخارجية، الستارة الداخلية، كل ما يخص نظام السمارت هوم موجود مطبق بهي الشقة. حتى لو حب انه الشخص انه يوصلها بالانترنت عن طريق ابلكيشن على الموبايل انه يستخدمها كمان ممكن حسب الرغبة هي، لكن هي معدة حاليا فقط على ريموت كنترول. هون البلكون بنلاقي انه الشرحه حلوه، اطلالي على مشروع المارينا. هنيك مشروع المارينا اللي حكينا عنه اللي عم يتم هلا حاليا انشاؤه وعم يتم حاليا العمل عليه، اللي هو حيكون اتصال النهر بالبحر وحيكون ميناء لليخوت. هذا الشيء مهم بالاطلاله لاحقا للشقه. هلا بالمطبخ بنلاقي كل التجهيزات الرئيسيه الكهربائيه موجوده سلفا بقلب الشقه. البراد، الطباخ، الشفاط، غساله، مايكروويف، فرن، جلاية أطباق، وكلهم ماركة سيمنز، تعتبر من أهم الماركات في تركيا. احنا هلا جوات غرفة النوم، غرفة النوم تقريبا مساحتها 16 متر مربع. فيها التجهيزات كاملة، في عندنا هون تخت كبير، في عندنا الستائر، في عندنا هون خزانة جدارية مو أخذة كمان من مساحة الغرفة. جوا الخزانة كمان بنلاقي في عندنا هون تلفزيون. غرفة النوم فيها ديكورات راقية، ألوانها حلوة مميزة، متناسقة كمان مع الشقة. بمدخل مجمع ريفر سايد بنلاقي في غرفة هون للحارس. حارس على طول موجود 24 ساعة، في حارس موجود دائما لمراقبة الدخول والخروج للمجمع. في كاميرات مراقبة، هون في شاشة للمراقبة حول المجمع كله، حول الحدائق، حول الأسوار المجمع. هذا الشيء بيعطي أمان للمجمع. إن شاء الله يكون عجبكم مشروع ريفر سايد، ولا تنسوا تتابعونا على قناتنا واعملوا لايك واعملوا اشتراك حتى تصلكم كل فيديوهاتنا الجديدة.